أهلا بيكم في قناتنا. النهاردة بنبدأ حكايتنا بولد اسمه كيسوكي، وبنلاقيه بيبص على عمارة قايلة للسقوط، وبنعرف إنه كان عايش في شقة في المبنى ده وهو صغير مع صاحبته الأنتيم ناتسومي. بس بنكتشف إنهم دلوقتي ما بقوش صحاب ولا ساكنين جنب بعض، وإنهم ما بقوش يتكلموا مع بعض حتى، برغم إنهم في نفس المدرسة ونفس الفصل. وفي آخر يوم في المدرسة، كيسوكي وأصحابه تايش ويازورو بيقرروا يروحوا لشقة كيسوكي القديمة قبل ما تتهد علشان يشوفوا هي مسكونة ولا لأ. وبنعرف إنها كانت شقة المرحوم ياسوجي جد كيسوكي. واضح من اسمه كده إن الشقة ملبوسة. وجوه الشقة الصحاب بيلاقوا ناتسومي نايمة جوه دولاب، ولما بيصحوها بتقول لهم إنها مستنية ولد اسمه نوبو. وبنعرف إن ناتسومي عارفة نوبو من أيام ما كانت عايشة في العمارة، ولكن الغريب ان كيسوكي مش بيفتكروا. بعد كده ابطالنا بيطلعوا السقف وبيلعبوا، وفي الشارع مجموعه من البنات من المدرسه بيعدوا، وبنت منهم اسمها رينا بتلمح كيسوكي واصحابه فوق السطح، وبتقرر تطلع تلعب معاهم هي وصاحبتها جوري. انت اللي جبتي لنفسك، استلمي بقى. ولما رينا بتطلع السقف وبتشوف ناتسومي بتبدا تتنمر عليه علشان هي كاميرتها قديمه، وكيسوكي بياخد باله ان الكاميرا دي كانت بتاعت جده الله يرحمه، وبيتهم ناتسومي انها حراميه. ولكن ناتسومي بتتعصب وبتقوله انه جده ياسوجي هو اللي اداها الكاميرا دي وهم صغيرين. وبنعرف ان ناتسومي كانت بتحب جد كيسوكي قوي. بعد كده ناتسومي بتاخد الكاميرا تاني من كيسوكي وبتجري، وهو بيجري وراها، وناتسومي بتضطر تتسلق مدخنة السطح، وكيسوكي بيلحق يمسكها في اخر لحظة، بس في الاخر برضه مش بيعرف ماسكها كتير وناتسومي بتقع. وفي اللحظة دي الدنيا بتمطر مطر غريب وشديد وبتتغرق الدنيا، وفي ثواني المطر بيقف والعمارة بتفضل طايفة في نص المحيط. هي العمارة قلبت على مركب كده ليه؟ ما علينا، تعالوا نكمل. وبنلاقي ان ناتسومي لسه عايشة علشان بتقع في المية، ولما تايشي بيبص في المية بيشوف ان العمارة فعلا طايفة وبيبقى مش مصدق نفسه، وبيتصدم اكتر لما بيلاقي مبنى تاني بيعدي جنبهم. وفي اللحظة دي ابطالنا بيكتشفوا ان موبايلاتهم ما فيهاش شبكة، وبيسألوا ناتسومي عن سبب اللي حصل، ولكنها مش بتعرف. ولما بندخل الشقة بتلاقي ولد قاعد على الأرض لوحده، وعلى السطح بنلاقي بقى أبطالنا بيحاولوا يلاقوا طريقة علشان يخرجوا من اللي هم فيه، وبيكتبوا كلمة النجدة بخط كبير على السطح، وبيحدفوا إشارة ضوئية في السماء، بس برضه محدش بيجي ينقذهم. ولما الدنيا بتليل كل الأطفال بيتعبوا وبيقرروا ينزلوا من على السطح، ولكنهم لما بيشوفوا ولد غريب ماشي ناحيتهم على السلم بيخافوا وبيجروا لحد ما بيلاقوا ناتسوكي في أوضة ضلمة ومليانة شموع، وبيعرفوا منها ان الولد الغريب ده نوبو. وبنعرف ان نوبو ده كان عايش في العمارة دي من زمان. شكل نوبو ده وراه مصيبة. بعد كده ناتسومي بتفتح الدواليب في الأوضة اللي بتبقى قاعدة فيها، وبتوري أصحابها انها مليانة أكل وشرب، وبتقول لهم كمان انها جت العالم الغريب ده قبل كده، وانها كانت لما بتنام وبتصحى كانت بتلاقي نفسها في العالم الطبيعي. بعد كده كلهم بيقرروا يناموا علشان يرجعوا للعالم بتاعهم، ما عدا كيسوكي اللي بيفضل مصمم انهم المفروض يدوروا على طريقة للهروب بدل النوم. وتاني يوم الصبح كل ابطالنا بيصحوا، ولكن بيلاقوا نفسهم لسه في العالم الغريب والمبنى الطائف. بعد كده بنلاقي ابطالنا قرروا يتأقلموا على الاوضاع الجديدة لحد ما يلاقوا حل. هو الحل اللي انا شايفه انهم يشتغلوا صيادين وخلاص. ولكن مع مرور الوقت الاكل بيبدأ يقل، ورينا بتكتئب وبتبدأ تلوم ناتسومي على اللي هم فيه. وفي يوم مبنى بيطوف جنب العمارة بتاعت أبطالنا، وكيسوكي بيقرر يوصل حبل للمبنى ده ويقفز عليه، وفعلا بيعمل كده وبيوصل للمبنى التاني، بس لما بيفتشوا مش بيلاقي حد ولا بيلاقي أكل. بعد كده ناتسومي بتظهر فجأة علشان تساعد كيسوكي، والاتنين بيكملوا تدوير لحد ما بيلاقوا آلة أكل سريعة، وناتسومي لما بتشوفها بتتحمس وبتجري عليها، ولكنها بتقع وبتتعور، فكيسوكي بيساعدها تقوم وبيضمد لها جرحها. بعد كده كيسوكي بيحاول يكسر ازاز الآلة علشان يجيب الاكل اللي جواها، ولكنه مش بيعرف. ولما ناتسومي بتحاول برضه مش بتعرف. وفجأة الاتنين بياخدوا بالهم ان العمارة بتاعتهم بدأت تبعد وانهم مضطرين يرجعوا، وبيبقوا زعلانين انهم هيمشوا من غير اكل. والله انا رأيي يطلبوا دليفري وخلاص. ولكن في اخر لحظة قبل ما يمشوا كيسوكي بيشوف كيس مليان اكل وبياخده معاه. بعد كده بنشوف ابطالنا وهم بيحتفلوا بالاكل الجديد، وكمان بيبقوا فرحانين علشان بيشوفوا انهم قربوا من الشط. وفي يوم كيسوكي بيلاحظ ان دراع نوبو فيه حاجة غريبة وبيقرر يواجهه. وتاني يوم كيسوكي بيسأل نوبو عن هويته الحقيقية، ونوبو بيقول لهم انه عايش في العمارة دي من ساعة ما اتبنت، وبيوريهم دراعه. وبنتفاجئ لما بنلاقي زرع بيظهر على دراعه، وكيسوكي وباقي الاطفال كلهم بيخافوا.
بس ناتسومي بتدافع عنه وبتطمنهم من ناحية نوبو. واليوم اللي بعديه مبنى تاني بيعدي جنب عمارة كيسوكي، وهو وناتسومي ونوبو بيقرروا يروحوا هناك. ولما بيدخلوه بيكتشفوا انه كان سوبر ماركت، ولكنهم للأسف بيلاقوا كل الأكل اللي جواه بايظ. وفجأة السوبر ماركت بيدخل في عمارة أبطالنا، وكيسوكي وناتسومي ونوبو بيخافوا وبيقرروا يرجعوا عمارتهم. بس وهم في الطريق المية حواليهم بتاخد شكل بنت صغيرة بتعيط، وناتسومي بتخاف أكتر. ولكن مش بيبقى في وقت إنهم يكتشفوا اللي بيحصل. وفي العمارة بنلاقي تايشي بيتكعبل وبيقع، بس جوري ورينا بينقذوه. ولكن في الآخر جوري هي اللي بتقع، بس لحسن الحظ ناتسومي بتشوفها وبتروح نط عليها وبتنقذها، ولكنها هي اللي بتقع بدالها وبتخبط راسها. وتحت المية بنلاقي وحش أخضر غريب بيحاول يشد ناتسومي لتحت، ولكن كيسوكي ونوبو بيلحقوها في آخر لحظة. بعد كده بنلاقي ناتسومي تعبانة ودماغها بتنزف، وجوري كمان بتبقى مصابة، ونوبو بيخسر رجله الشمال وبيبان إن رجله مصنوعة من مادة معدنية غريبة. وبنشوف رينا وهي بتعيط جنب صاحبتها جوري، وبتبدأ تلوم ناتسومي تاني بالرغم من إنها أنقذت جورية. وبعد كل المشاكل دي ناتسومي بتكتئب وبتعتزل، فكيسوكي بيحاول يكلمها ويخفف عنها. وبنعرف إن ناتسومي اتربت في بيت عنيف، وإن باباها ومامتها اتطلقوا وهي صغيرة، وأكيد طبعا شرشحوا لبعض في محاكم الأسرة، يلا مش موضوعنا. وبنعرف إن جدي كيسوكي هو اللي كان بيحتويها وبيخفف عنها في الفترة دي، وكان بيخليها تقعد معاه وكان بيلعب معاها ويشتري لها لعب. وبنسمع ناتسومي وهي بتقول لكيسوكي إنه جده وحشها. وفي اللحظة دي مباني كتير بتعدي جنب العمارة، والسما بتنور وبتعمل شكل جميل. وتاني يوم الصبح يوزورو بيقول لباقي أصحابه إن المبنى بدأ يتملي مية، وكلهم بيجروا على نوبو وبيطلبوا منه إنه يقول لهم كل حاجة يعرفها عن المبنى. وفجأة برق أزرق بيخرج من نوبو وبيخبط في كيسوكي وأصحابه، ولما بيفوقوا من الصدمة بيلاقوا حواليهم كل ذكريات نوبو، واللي بيقول لهم إنه جزء من المبنى ده، وإنه اتفرج على كيسوكي وناتسومي وهم بيكبروا مع بعض، وإنه حاسس إنه السبب في اللي هم فيه، ولكنه ما يعرفش هم ممكن يرجعوا إزاي. وطبعا كلامه بيغيظ رينا وبتبدأ تزعق له. ولكن في اللحظة دي جوري بتفوق، ولما رينا بتشوفها بتهدى وبتروح تحضنها. بعد كده نوبو بيقول لهم يعملوا لنفسهم مركب من أي حاجة بتطفو ويمشوا ويسيبوه هو والمبنى. وفعلا أبطالنا بيسمعوا الكلام وبيبدأوا يجهزوا نفسهم علشان يمشوا. وبنلاقي ناتسومي بتقترح إنهم ياخدوا نوبو معاهم، ولكن رينا بتعترض. ولما ناتسومي بتصمم كيسوكي بيزعق لها. بعد كده المية بتزيد فجأة، وكيسوكي وناتسومي بيودعوا أوضة الجد وبيركبوا المركب مع أصحابهم. وناتسومي بتحاول تقنع نوبو إنه يجي معاهم، بس هو بيقول لهم إنه هيموت مع المبنى. والله يا نوبو أنا حاسس إن أنت قدمك فقري على العيال دي. ولما المركب بيبعد ناتسومي بتقرر فجأة إنها ما ينفعش تسيب نوبو، وبتنط وبتروح له. فكيسوكي بينط وراها علشان ينقذها، ويازورو بينط وراها علشان ينقذه. بس الدنيا بتمطر فجأة تاني، وسحب المية بيبعد كيسوكي عن ناتسومي، ولكن يازورو بيقدر ينقذ كيسوكي. بعد كده بنلاقي كيسوكي زعلان على صديقة الطفولة ناتسومي، وفجأة المية بتنور، وفجأة كلهم بيشوفوا أهلهم وبيبقوا عايزين يروحوا لهم. وكيسوكي بيشوف رؤية لناتسومي وهي رايحة الشقة، وبيحس إنها هتموت مع المبنى. وفي اللحظة دي مبنى الملاهي بيعدي جنب مركب كيسوكي، ولما بنرجع لناتسومي بنلاقيها مع نوبو على سطح العمارة، وبنكتشف أخيرا ليه كيسوكي وناتسومي اتخاصموا. وبنرجع للزمن ورا وبنشوف آخر أيام للجد في المستشفى، وبنعرف إن ناتسومي وكيسوكي اتعاركوا على حاجة تافهة أيامها. ولما الجد عرف صمم إن كيسوكي يروح يتأسف لناتسومي، وهو طبعا سمع كلام جده. بس للأسف وهو بيتأسف لناتسومي الجد بيموت وكيسوكي مش بيلحق يودعه. وبنعرف إن كيسوكي بيلوم ناتسومي من ساعتها على الموضوع ده. ولما بنرجع للحاضر بنلاقي ناتسومي بتسمع صوت كيسوكي وهو بيناديها، وفجأة الملاهي بتنور وبتعدي قدام ناتسومي وكيسوكي، وباقي اصحابه بيتعاونوا علشان ينقذوا ناتسومي. واثناء كل ده رينا بتتكعبل وبتبقى خلاص هتقع، ولكن روح مبنى الملاهي اللي بتطلع شايله نوبو بتنقذها. يا سلام، مبنى بينقذ انسان، انا منبهر بصراحه. ولما بنرجع لكيسوكي بنلاقيه وصل لناتسومي وبيحاول يقنعها تيجي معاه، ولكنها بترفض وبتفضل تضربه. فهو بيقول لها انه ندمان انه خاصمها كل السنين دي، وبيوعدها انهم هيرجعوا صحاب. فناتسومي بتعيط من كتر الفرحه وبتسمع كلام كيسوكي. في نفس الوقت بنلاقي الملاهي وباقي الاطفال بيحاولوا يمنعوا العماره من انها تغرق، علشان كيسوكي وناتسومي بيبقوا لسه عليها. ولكن للاسف الملاهي بتبدا تتكسر والعماره بتبدا تغرق، وكيسوكي بيفقد توازنه وبيقع، ولكن ناتسومي بتنقذه. ولما هي بتقع كيسوكي ونوبو بيروحوا يساعدوها.
ولكن في الآخر التلاتة بيغرقوا مع المبنى. وتحت المية الوحش الأخضر بيحاول يسحبهم ويفرق بينهم، ولكن نوبو مش بيسيبهم، وفجأة بينور وبيطلع برق وبيقضي على الوحش الأخضر. بعد كده نوبو بيوصل كيسوكي وناتسومي على جزيرة، وهناك بنلاقي باقي أبطالنا مستنيينهم. بعد كده رينا بتودع روح مبنى الملاهي، وبنعرف إنها كانت بتحب الملاهي، وإنها كانت بتروحها كتير مع باباها. والله العظيم طلعت ملاهي أصيلة. وعلى الجزيرة أبطالنا بيلاقوا بيوت كتيرة منورة، ونوبو بيقول لهم إن كل السكان هنا عبارة عن أرواح مباني زيه، وإنهم مش هيعرفوا يرجعوا عالمهم الطبيعي لو قربوا من المباني دي، وإن هو المفروض يروح معاهم. فناتسومي بتقرر تسيب نوبو أخيرا ينفصل عنهم. بعد كده نوبو بيودعهم، وبيطلع البرق الأزرق تاني، وفجأة العمارة بتطير بأبطالنا، ونوبو بينضم لباقي الأرواح اللي شبهه. ولما أبطالنا بيناموا من التعب بيصحوا بيلاقوا نفسهم رجعوا لعالمهم الطبيعي في العمارة القديمة. وفي آخر الفيلم بنلاقي المبنى بيتهد، ولكننا بنعرف إن كيسوكي وناتسومي رجعوا أصحاب تاني، وإن كل أبطالنا بقوا شلة مرتبطة، وبنلاقيهم محتفظين بالصور اللي أخدوها في العالم التاني بكاميرا الجد. يا رب يكون الفيلم عجبكم، وما تنسوش تدعمونا وتعملوا لايك وسبسكرايب للقناة علشان ما يفوتكوش فيديوهاتنا.